السلام عليكم. اليوم ان شاء الله بغيت ندير معكم هاد الرشمه هادي ديال الخلاله على الورق ديال الجيلاتين. ما تعرفوش هو هذا هو الورق ديال الجيلاتين، تيكون تيلصق فيه واحد الميكه تتحيد من الفوق وديك التحتانيه تتلصقوا عليها هكا لي بيرل، تتلصقوا عليها هكا الحجيرات. غنوريكم كيفاش. هذا تيتباع عند المولين اللي تيبيعوا داكشي ديال الخياطه، السفيفه، الخيط اللي تيبيعوا نيت هاد الحجيرات هادو تيكون عندهم. بالنسبه للخلاله رسمتها غير بيدي، يعني ما خديتهاش من شي بلاصه سهله. من الاحسن ديروا ورقه بحال هذه اللي تكون فيها لي كارو وتتشوفوا العبار اللي هنا تديروه هنا هكا باش يجيكم هاد المثلث مقاد. ابخي خدمت انا غير بهذا الشيء هنا باش صاوبت هاد نصف دائره هذه وصافي. المهم ان يكون عندكم التماثل. المهم حاولوا ديروها على حسب القياس نتوما اللي بغيتو. انا بغيتها هكا متوسطه، ما كبيره ما صغيره. اوكي، هذه هي الخلاله اللي غنستعمل. الوغ بالنسبه للورق ديال الجيلاتين فيه واحد الجهه اللي هي تتكتبوا عليها وحده لا، هذه دابا ما تتكتبوش عليها، وهذه الجهه هذه هي اللي تتكتب عليها. يعني ها هي، يعني هي اللي غديروا هكا، تديروها على الورقه اللي بغيتو وتطراسيو عليها. اوكي، ها هي منين طراسيناها تتجي بحال هكا. ها هو تيشد فيها ستيلو مزيان، الطراساج تيبان مزيان. غادي نقول لكم شنو باش غنخدم. غادي نخدم لي ستراس هادو بلارجونتي ولكن ابي، ها هما تيبريو ملي تيكونوا ابي، يعني تيكون فيهم دوك اللوينات. وغنخدم حتى بالدوغي، ندخل فيها دوغي وارجونتي حتى هما ابي الا لاحظتوا. هذا اللي رقيق تنديرو في لي زاروندي وفي الدوائر، يعني باش تيدور لينا بسهوله. هذا اللي تيكون شويه غليظ نقدروا نديروه بحال هكا في مثلثات، في مربعات، يعني ما عندناش مشكل. ولي سوبور بحال هذا الشكل هادو تيلصقوا مزيان في الجيلاتين. اللي ما تنصحكمش به هو العقيق المهرس، هو الزمرد صعيب باش يلصق، ولكن العقيق المهرس ما تيلصقش كاع. انا غادي نستعمل حتى هذا ديال المصلوح، هذا العقيق ديال المصلوح، حيت فيه نيت الكولا ديالو هنا. فمع السخونيه ديال هذا تيزيد يسخن مزيان يعني وتيزيد يلصق. هذا حتى هو ننصحكم به بالنسبه للجيلاتين، غادي نستعملو حتى انا. المهم غادي نبداو بالنسبه لهذا الجيلاتين. عنده هذا البلاستيكه الفوقانيه، ها هي تنحيدوش كلشي في دقه باش ما يبردش لينا وتنبداو. انا غادي نبدا بهادي تيبان لكم هكا. بداو وانتم تبقاو غاديين ومتبعين بيديكم بحال هكا. يد تتشد هذا ويد تتبعوا بها بحال هكا. منين توصلوا للملتقى هنا خصكم تقطعوا. تقادوه. بالنسبه لي سوبور كيف ما قلت لكم غادي ندير انا هادو هنا. راني علمت البلايص اللي بغيت ندير فيهم بحال هكا. هادي غتجي هنا، هادي نديرها هنا. المهم داكشي تيبقى لكم نتوما على حسب الاختيار ديالكم كيفاش بغيتو ديروا داكشي، شنو الالوان اللي تدخلوا، باسكو ماشي كلشي عنده نفس الذوق، يعني كل واحد شنو يدير. هادو حتى هما هاد لي سوبور هادو حتى هما تيلصقوا مزيان على شكل وريقات. ها هما هادو حتى هما غندير منهم. يلا غندير هكا. هنا دابا غادي ندير هذا اللي غليظ غادي نديرو انا هنايا. الو من الراس حتى للراس ضروري تقطعوا، ما تحاولوش تدوروه. الا دورتوه راه ما غادي يشد، ما غاديش يشد. ها هكا
ديروا ديما بيديكم، تركبوا الراس مع الراس بحال هكا. فوالا كيفاش تجي. هكا غادي نخلي هذا اللي الوسط غادي نعمرو بهذا الهرم كيتسمى. ها هو غنخدم بالموف، هو اللي تيعمر لينا هاد الفراغات. هادي غادي ندير لها نفس الطريقه، غادي ندورها بالاستخاص نوريكم كيفاش ندير الهرم. الوغ دابا تندير هذا ها هو ديال المصلوح، تنديرو هكا حبه بحبه، ماشي تنديرو غير عشوائي بحال هكا. هو الاول ودرت حتى هذا اللون هذا ها هو درته هنا الفوق هاد البلاصه هادي، باش من بعد منين نبغي ندير هذا ها هو خلطت جوج ديال الالوان. منين نبغي نديرو خصني نكون قطعت الجيلاتين باش نوريكم كيفاش، لحقاش الا كان باقي الجيلاتين غادي يلصق لينا في كاع الجناب ديال الجيلاتين. ندير هذا بعدا هو الاول. هادشي راه بغيتو ديروه خصو يكون عندكم الخاطر، لحقاش راه تياخد شويه الوقت المهم ماشي بزاف، ولكن المهم تيبغي الخاطر. هو في حق راه تيغلاكسي، انا بعدا تيعجبني ملي تنديرو هكا. المهم داكشي ديروه عشوائي، ما تكونش هنا لا سيميتري، لحقاش من بعد راه غادي فوالا ملي تحسوا بها. المهم جاتكم على العين مزيانه بحال هكا. تقطع تستعملوا فحال هاد المقوصه هادو، عرفتوهم تيكونوا هكا، حيت تيمشيو مزيان مع القنيتات ومع الجناب، تيمشيو مزيان. ها هو تيكون بحال هكا. حاولوا تلصقوا هكا حيت راه باقي غادي يدار له مصلوح بحال هكا. حاولوا ما تخليوش شي حاجه باينه بحال هكا. هادشي كيفاش تيدور بحال هاد المقص هذا بحال هكا. ها هي ملي قطعتها شوفوا كيفاش ولات الجناب مزيان. خصكم تقطعوه بحال هكا. هنا زدت واحد الحجره هنا هكا، واش تبان لكم؟ فوالا هنا هاد الدوره هادي الا بغيتو دوبلوها انا ما بغيتش داكشي يجي غليظ بزاف. من بعد منين غادي تحط بحال هكا وغتخيط غتقادوها بحال هكا. اوكي دابا هادي خصنا نديرو ليها هاد الهرم هذا. شوف كيفاش تنديرو لها. انا تندير لها هكا و تنحاول نخشي فيها مزيان داك الهرم في البلايص اللي هما بقاو ترونسبارون بحال هكا. فوالا تنكمل بيديا. هنا راه خلطت جوج ديال الالوان، درت الدوغي ودرت هذا اللي فيه بزاف ديال لي كولور باش تعطي لي غوفلي ديال اي لون كنتو دايرينو. بحال دابا انا غنديرو في الموف غيعطي الغوفلي ديال الموف، يقدر يعطي ديال الازرق ديال الخضر، فيه بزاف ديال الالوان. فوالا ديروا هكا وتخشيوه مزيان بيديكم بحال هكا. المهم خاص هذوك البلايص اللي هما ترونسبارون ما يبقاوش يبانوا، تتمشيو معاه تعطيوه الخاطر. راه قلت لكم هادشي خاصو الخاطر. الا حسيتو بقاو لكم شي بلايص اللي هما باينين واحد شويه، هو راه ما خصوش يبقاو فيه بلايصات باينين لحقاش يبقى يشد الخمله. خاص هاد البلايصه هادو لي ترونسبارون هادو خاصهم كاملين يعمروا بحال هكا بحال هكا. تتمشيو معاهم بحال هكا وحده وحده وتديروا هكا مزيان بيديكم. هادي راه منين غادي نجيو نركبوها في الجلابه، منين نجي نركبها في الجلابه راه غادي نشد هادشي كامل بالخيط.
هادو حتى هما عندهم بلاصه ديالهم ملي تيشد الخيط، هادو كلهم غيتشدوا بالخيط. هذا يعني وليت خاص هادو كاملين غندور عليهم بالخيط، يعني غير هاد الهرم بوحدو اللي ما تيتشدش بالخيط، وهذا خلاص راه تيشد مزيان في الجيلاتين. حتى هاد البلايص هادو غادي نعمروهم كاع الحاجات اللي هما ترونسبارون. هنا حتى هو غادي يعمر. فوالا ها هي ملي تتوجد كيفاش تتولي. انا قاديتها على الثوب اللي غنديرها عليه. هنا خصكم تحسوا بهادشي، يعني لصق مزيان. هادو راه قلت لكم كاملين غادي يدوزوا بالخياطه، كلشي غادي يدوز بالخياطه. نوريكم باللور كيفاش خصو يكون. شوف خصهم يكونوا لاصقين. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نشدهم هكا من اللور، وغادي ندير لهم هذا السوشوار. غندير لهم السوشوار مزيان باش هاد لا جيلاتين هادي تذوب وتتلصق مزيان على هاد الشيء. ها هو اللي صوبنا لها، وتنتاكدوا بلي راه ما غاديش تحيد قبل ما تركبوها. وخلاص لا فيديو ديال الجلابه غادي نوريكم كيفاش غندير جليبه خفيفه ديال الصيف بهاد التويب هذا ديال الحرير زويون. وغادي ندير لها هاد الخلاله هادي. خليت لكم الراحه، نتمنى لا فيديو تكون عجباتكم. ديروا لها جيم. السلام عليكم.